قصيدتي بعنوان الأحبة. كل النجوم بوصلها تلفت هوى، وأنا غريب الدار أعانق السحرة. غابت شموس أحبتي وأنا أدعو لهم بالخير، والله خير من غفر. زاد الحبيب مذلتي بالهجر طورا وطورا، بما خان الهوى وما غدر. وكنت أحسب أنني عند الأحبة تنتشي روحي تكفكف دمعها الحسرا، لكنهم رحلوا وراح القلب يجري خلفهم. عودوا ولا تمنع المطر. جفت دموع محبكم يوم الرحيل وأحزانه بالدمع كارا يضرب الوتر. فها عيشنا وجع وفرحنا سقم، وأهاتنا في الليل تؤلم الحجر. فلا حبيب اليوم يملأ وحشتي أملا، ولا صوت الأحبة بعد يؤنس السهرا. رحلوا وهم أقمار تم وهيهات، يرجع ربنا تلك الوجوه ويبدل القدر. نناديهم ما في القبور من سمع، ولا في التربة الصماء من شعر. نزور قبورهم وهم تحت الثرى صرعى كأنهم عبر، فيا ليت نفهم العبرا. عودوا إلينا فالليالي بنورها انطفأت وسراجها يبكي، وحيث عليكم انفطرا. تعاتبنا ورود الدار وهي ذابلة، أين الذي كنا نشم منه تعطرا؟ أين الذي من أنسه تحلو ليالينا؟ أين من أصبحوا تحت طيات الثرى؟ فنجيبها رحلوا وهم في القلب ذكرى، وهل سوى أهل الوفاء من ذكرى؟ عليكم سلام الله أحبتي، في اليوم ببعدكم رحل الهوى حزنا وما حضرا وما حضرا.